السلام عليكم، مرحبا بكم درس جديد من دروس البهجة أكاديمي. إذا كنا توقفنا عند لي طابلو à une dimension. اليوم غادي نشوفوا لي طابلو à deux ou plusieurs dimensions. alors باش نبداو غادي نتكلموا على لي تيب دو طابلو اللي كتعرفوهم دابا. قلنا كاين طابلو à une dimension وكاين طابلو à deux dimensions ou plus. alors بالنسبة للطابلو à une dimension, avec un tableau à une dimension aussi appelé un vecteur, un numéro d'index donne accès à un seul élément. كنا شفنا في الدرس اللي فات اننا الا دخلنا كتبنا داك النيميرو دو كولون ديال الطابلو نقدر انني ناكسيدي لواحد ليليمون اللي كنا عرفناه بالكاركتير هذيك الساعه ودخلنا ليه وشفنا كيفاش نافيشيو كاركتير واحد من واحد الكلمه. بالنسبه لي طابلو ا دو ديمونسيون او بلس نقدروا نسميوهم دي ماتريس aussi appelé matrice, et on fait un tableau normal à une dimension dont les éléments sont eux-mêmes des tableaux contenant les éléments du tableau à deux dimensions. إذن بالنسبة للطابلو à deux dimensions أو plus بالنسبة لنا راه بحال الطابلو العادي، بحال الطابلو à une dimension، غير الفرق بيناته هو أنه مثلا كل سيليل كل خانة فيها طابلو ديالها، بمعنى ما عندكش غير جوج لي كروشي وسط منهم واحد الرقم، وإنما كل جوج لي كروشي وسط منهم واحد الرقم تابعهم تاني جوج لي كروشي اخرين وسط منهم رقم، بمعنى باش نزيدو نبسطوها طابلو ا اون ديمونسيون فيه لين وحده وبزاف لي كولون اللي هو الرقم اللي كنكتبو بين لي كروشي، بينما طابلو ا دو ديمونسيون فيه بزاف لي لين وبزاف لي كولون. باش نزيدو نفسروا هذا الشيء هذا غادي نشوفوا طابلو ا اون ديمونسيون. كنا شفنا اخر مره ان طابلو ا اون ديمونسيون كيشبه لهذا الشكل هذا. عندنا سميتو لي كولون ديالنا اللي هما هنايا 9 وعندنا لي لين ديالنا اللي هما 1. اذا هذا كيتسمى طابلو ا اون ديمونسيون. طابلو ا اون ديمونسيون ممكن نكتبو بهذه الطريقه، نكتب طابلو و اونتر كروشي نكتب العدد ديال لي لين اولا ديال لي سيلي اللي بغيت، العدد ديال لي زيليمون اللي بغيت. عاد ممكن انني نكتب لو نون ديال الطابلو ونتبع عليه العدد لي لين ونتبع عليه العدد لي كولون، بالطبع ديما اونتر كروشي. اذا الطريقه الاولى مثلا ممكن نكتب سميت الطابلو، الا سمينا هذا الطابلو هذا جور نقدر ندير جور اونتر كروشي نكتب 9. شنو المعنيه ديالها؟ جور هو لو نون ديال الطابلو، بينما 9 هو النومبر ديال لي كولون. عندي 9 لي كولون، بالطبع راه حنا تكلمنا على شنو هذاك اونتي سلاش 0 في الاخر. اذا انا محتاج 9 الخانات، غادي نكتب 9 وغادي نعطي لها الطابلو واحد السميه اللي هي جور. دابا الا بغيت ندير الكتابه الثانيه اللي هي فيها العدد ليلين غادي ندير جور 1 9. شنو المعنيه ديالها؟ جور هو نون دي طابلو كيف ديما، 1 هو العدد ديال ليلين غادي يخصنا لين، وبالنسبه ل 9 هو العدد ديال نومبر دو كولون، عندنا 9 لي كولون. بالنسبه لي طابلو ا اون ديمونسيون من الاحسن نديرو الكتابه الاولى هي اللي سهل، ما كاينلاش نكتب واحد وانا اصلا عندي طابلو فيه لين وحده، بمعنى غير هذيك الديكلاراسيون غير زايده. من الاحسن انني نكتب بحال الطريقه الاولى جور 9 العدد ديال لي كولون فقط. دابا نجيو للطابلو ا دو او بليزيور ديمونسيون. بالنسبه لهاد لي طابلو هادو نفترضوا ان عندي هاد الطابلو هذا وبغيت نصاوبو، انا عارف انني هاد المره ما عنديش لين وحده، العدد لي كولون بحال قبيله 9 لي كولون، اذا عندنا 3 لينين و9 ديال لي كولون. فاش ناخذ هاد 3 لينين وهاد 9 لي كولون؟ قلنا الطريقه اللي كنكتبوا بالنسبه لي طابلو اللي كيكونوا فيهم بليزيور لين اولا بليزيور ديمونسيون، خاصني نكتب لي لين اونتر كروشي عاد نتبع عليهم لي كولون اونتر كروشي. في نظركم انا عندي 3 لينين وعندي 9 لي كولون، ومثلا بغيت نسمي هذا الطابلو هذا سومين، اذا غيكون سميتو سومين مثلا هي الاسم اللي اختارينا ليه، غنديروا سومين ونتبعوا ليه عدد لي لين اللي هو 3 ونتبعوا ليه عدد لي كولون اللي هو 9. اذا غتولي سومين اونتر كروشي 3 اونتر كروشي 9. هنا كنتكلموا على العدد ديال لي لين 3 ليلين والعدد ديال لي كولون اللي هو 9 كولون. انا دابا بغينا نديروا لاسينياسيون دو بليزيور فالور دون ان طابلو، بغينا ندخلوا المعلومات وسط من هذا الطابلو. حنا فايت لينا عارفين كيفاش ندخلوا المعلومات في طابلو ا اون ديمونسيون، ولكن دابا عندنا طابلو ا بليزيور ديمونسيون. شنو غادي نديروا ليه؟ كنكتبوا مثلا بحال هكذا. اللي بغيتكم تفكروا هو ان اغلبيه الامثله كنعطي فيهم شاغ، ماشي بالضروره ان لي طابلو كيتستعملوا غير باش يستوكيو تكست، راه ممكن نستوكي فيهم حتى الارقام، بمعنى ممكن نستوكي واحد بزاف الاعداد وسط من طابلو،
وردوا البال بالنسبه ملي كنبغي نستوكي الاعداد ما كنديرش لي غيومي، بينما ملي كنبغي نستوكي التكست ضروري من لي غيومي، ملي كنبغي نستوكي كاركتير ضروري من لي زابوستروف، وهذا الشيء كنا شفناه في الفيديو اللي فات. اذا هنايا عندنا شهر سيمين هو السميه ديال الطابلو، 3 هو العدد ديال لي لين، 9 هو العدد ديال لي كولون، وهنايا عندنا لي زاكولاد ديالنا. دابا كاينه واحد لاكولاد في الاول، لوفيرتير ديال واحد لاكولاد، وهذه هي اللي كتبدا لينا الطابلو. من بعد كاين عندنا درنا بحال ما هكا لاندي، درنا ماردي، ودرنا ميركودي. اللي تردوا لي البال هو ان لاندي وماردي كاين قدامهم فيرغول، بينما في ميركودي ما كايناش فيرغول. افترضوا معايا انني درت ايام الاسبوع كلهم من لاندي حتى لديمونش، كلهم غتكون فيهم فيرغول، ما عدا ديمونش الاخرانيه غادي تكون بلا فيرغول. اذا هذه ضروري تعقلوا عليها، ديما اخر فالور في سميتو في الطابلو ما كيكونش حداها فيرغول. الفيرغول كنديروها غير باش نسيباريو لي فالور، الوغ ملي كنوصل لاخر وحده ما كاين ما نسيباري، خصني نحيد هذاك الفيرغول. اخر حاجه كاين عندنا لاكولاد وتابعها بوين فيرغول، هذه ضروريه كنديروا بها الفيرميتير ديال لي فالور. عندكم الحق تكتبوا بهذه الطريقه هذه، وعندكم الحق تكتبوا بحال ما هكا في سطر واحد، شهر سيمين، ونكتب 3 9 اونتر كروشي، نحل لاكولاد ديال الطابلو الكبير، بمعنى الطابلو اللي غادي يجمع لي كلشي، عاد ديال سميتو الخانات اللي كاينين لداخل اللي هما غندير لهم حتى هما لي زاكولاد لي غيومي، حيتاش كنكتب تكست ونكتب لاندي فيرغول، ماردي حتى هي بنفس الطريقه، ميركودي بنفس الطريقه، ما نديرش فيرغول، ندير لاكولاد ديال الفان ديال الفيرميتور ديال الاري ولا الطابلو، وندير بوين فيرغول ديال اخر السطر. افيشي ان اليمون. دابا باش نافيشي واحد ليليمون يكفي انني مثلا ناخذ الطابلو اللي خدامين به ديما، حنا عارفين اننا عندنا شحال عدد لي كولون، عندنا 9، اذا كاينين 9 لي كولون، وبالنسبه للين عندنا 3، اذا كاين عندنا 3 لين. المشكل اللي كيتطرح هو اننا ملي كنبغيو نافيشي واحد ليليمون اولا نافيشي واحد الفالور من الطابلو، سواء ملتي ديمونسيون ولا اون ديمونسيون، كنلقاو مشكل كيفاش نلقاو لا فالور اكزاكت اللي بغينا اولا ليليمون اكزاكت اللي بغينا، حيتاش في الترقيم ديالنا كنديروا بحال ما هكذا، كنديروا 1 2 3 4 حتى ل 9، وكنديروا ثاني 1 2 3 وكنكملوا الحساب ديالنا. في الاصل الترقيم كيبدا في الاريز من 0 ماشي من 1، كنبداو بحال ما هكا 0 1 2 3 وكنكملوا، ونفس القضيه بالنسبه للين. اذا مثلا لو انني كنبحث على راه ما غاديش نقول انها كاينه في الكولون السادس، حيت كون بديت الحساب بواحد غادي تكون في الكولون السادس، بينما هي كاينه في الكولون الخامس، وما كايناش في لالين الثالثه، كاينه في لالين الثانيه، حيت الترقيم كيبدا من 0. الوغ هادشي اللي ردوا ليه البال. غادي نعطيو اكزومبل، مثلا الا بغيت نافيشي ميركودي، وحنايا عندنا السميه ديال هذا الطابلو هي سيمين، اذا غادي نكتب سيمين وغادي ندير اش من لين فاش كاينه ميركودي اللي هو 2، وغنكتب سيمين 2. كاين عندنا هذا هو السانتاكس، غيعطينا في الخارج ديالو ميركودي. كاين شي حد غادي يقول لك مثلا علاش اللي ما درناش الكولون اللي بغينا؟ الا درنا كولون غنتسماو اننا كنافيشيو اليمون، وهذا حنا جايين ليه. حنا بغينا دابا نافيشيو لا فالور كلها، اذا الا بغيتي تافيشي لا فالور كلها يكفي انك تعطي الرقم تلين، ما تعطيش الرقم ديال الكولون. منين تبغي تافيشيها غادي تضطر انك تكتب واحد لا سانتاكس بحال ما هكا، مثلا print f pourcentage s entre guillemets بالطبع pourcentage s anti slash n، pourcentage s حيتاش string واحد الشين دو كاركتير، ومن بعد غندير فيرغول ونكتب سيمين اونتر كروشي نكتب 2، بمعنى بغيت لا لين الثانيه، هو غادي يجيب ليا كاع داكشي اللي عندي في لا لين الثانيه كلشي غادي يجيبو وغادي يكتبوا ليا. دابا نمشيو لو اننا بغينا افيشيو غير بوحدها، اذا انا عارف ان ميركودي كاينه في السطر الثاني، وهذيك كاينه حتى هي في السطر الثاني، الو غادي نقول ليه سيمين 2، ولكن اش من كولون في السطر الثاني كاينه في الكولون الخامسه. هادشي كيشبه الاحداثيات شويه، بحال لو ان شي حد قال لك فين جات غتقول ليه الاحداثيات ديالها هو اللين الثانيه والكولون الخامسه، نفس القضيه. اذا غادي نكتبوا سيمين 2 5، اش غتعطينا في الخارج ديالها؟ تعطينا باش نافيشيو هذيك باش تشوفها الا بغيتي ديرها براتيك، ضروري انك تكتب print f pourcentage c anti slash n وتكتب ليه سيمين اونتر كروشي 2 اونتر كروشي 5، 2 ديال لي لين 5 ديال لي كولون. ردوا البال درنا هنايا pourcentage c حيت بغينا نافيشيو اليمون اولا كاركتير، الكاركتير كيتافيشا بالسي ما كيتافيشاش باس، هذا هو الاشكاليه ممكن تطرح لكم. دابا غادي ندوزو للبراتيك ونشوفوا هادشي مزيان.
اول حاجه عندنا هو قلنا الديكلاراسيون كنديروها بحال هكا شار ديجا ماشي هنا نمشيو لهنا. اذا غنديرو شار غادي نكتبو مثلا الغرض عندنا حنا اليوم هما لي طابلو ا بليزيور ديمونسيون. الو غادي يكون عندنا سيمين وغادي نديرو بحال ليكزومبل اللي كنا شفنا اللي هو 3 ونديرو 9. غنديرو هادشي هذا ايغال نحل لي زاكولاد. بالطبع لاكولاد الاخرانيه كيف تكلمنا غادي يكون فيها واحد سميتو واحد البوين فيرغول، والوسط ممكن نكتب عادي بحال هكا. ندير لاكولاد الاولى ديجا هاد ليسباس هذا ما غاديش نحتاجو، غادي نحيدو. غادي يبقى عندي بحال هكا. غادي نكتب مثلا نكتبو لاندي نسد الكيومي وندير فيرغول. من بعد غادي نكوبي هاد لا سانتاكس هادي وغادي نعاود ندير كولي هنا نعاود ندير كولي هنا. بالطبع الاخرانيه قلنا ما كتكونش فيها فيرغول، اذا غنحيدها. والوسط غادي ندير ماردي وهنا ندير ميركودي. اذا كملت لا ديكلاراسيون ديالي. من بعد غادي نجيو لهنا وغادي نجربوا دوك لي سانتاكس اللي تكلمت لكم عليهم اللي هما برينت اف وغادي ندير بورسونتاج اس اونتي سلاش ان. نفترضوا مثلا ندير هنا بوين فيرغول في الاخر. نفترضوا مثلا هنا بغيت نشوف ميركودي سيمين وقلنا غادي نديرو قدامها هي واخا قلنا في الترتيب الثالثه ولكن كتحسب هي الثانيه حيت كنبداو الحساب من صفر. اذا غادي ندير جوج ونشوف شنو غادي يعطيني. نديرو هنايا سميتو كومبيلاسيون الوغ عطاني ميركودي. بالطبع نتوما عارفين الا بغيت نشوف لاندي غادي ندير هنا صفر، الا بغيت نشوف ماغدي غادي ندير واحد. دابا كيف تكلمت لكم قبيله الا درتو هنايا اس راه غادي يعطيكم، درتو سي غادي يكون عندكم مشكل. نفس القضيه الا بغيت نشوف الاو اللي قلنا كاين في الكولون الخامس لا لين الثانيه، الا خليت اس غادي يعطيني ايرور ما يمكنش انه يدوز، غادي يعطيني البروغرام سي دو سو فونكسيوني ولا شي حاجه بحال هكا ايرور. الوغ خصني نقول ليه ان دابا الا مشى يافيشي لي هادشي راه غادي يتافيش عليه كاركتير اللي هو او ماشي شين دو كاركتير. داكشي علاش حيدنا اسم هنا وعوضناها بالسي. وندير كومبيلاسيون هكذا غادي يعطينا او الحرف او. بالطبع الا فهمتوا هذه غتعرفوا ان الا كان هذا 5 هذا 6 اي 7. الوغ الا درت هنا 7 ودرت لا كومبيلاسيون خاص دابا يعطيني في الريزلتا يعطيني اي هنا اللي خصت افيشا باش نكونوا افيشينا الكاركتير اللي كاين في الكولون 7 اللي هو اي. اذا هذا هو سميتو الكور ديالنا بالنسبه لي طابلو ملتي ا بليزيور ديمونسيون او لا مالتي دايمنشنال اريز. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا خير شي شويه. الا كان عندكم شي استفسار ولا شي حاجه خليوها في الكومونتير. ما تنساوش الدعم ديالكم بلي لايك ديالكم وبالكومونتير ديالكم. بارطاجيو الفيديو الى عجبكم مع الناس اللي كتعرفوهم. شكرا على التتبع ديالكم، نشوفكم في الفيديو اللي جاي ان شاء الله.